السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اساس ثقة، كما عودناكم دائما بجديد كما يقولوا صباحنا وصباح الملك لله. واليوم ان شاء الله نضربوا جولة في محل اساس ثقة بالقليعه. كما تعرفوا باللي اليوم السبت حركة كبيرة، واليوم خصصنا لكم هذا الفيديو spécial لكم ان شاء الله، ونكونوا عند حسن الظن تاعكم. خوتنا هاو محل اساس ثقة اللي معروف في القليعه. اليوم ان شاء الله نضربوا جولة داخل واعطونا رايكم. السلام عليكم خوتي، كما عودناكم كل يوم السبت الحركة كان في محل اساس ثقة، وراكم تشوفوا على المباشر ان شاء الله. وش نقول لكم من المنبر تاعنا نشكروا الناس اللي دينا لهم الهدايا، قاموا بنا وداو لنا احسن استقبال، نشكروهم من المنبر هذايا من محل اساس ثقة، ناس باتنا، ناس تيبازا، حتى خونا تاع وهران، والحمد لله هذا من فضل ربي اللي لحقنا النهار هذاك ودينا لهم الهدايا تاعهم، والحمد لله. خاوتنا تضربوا معنا لمحه اليوم في محل اساس ثقة، وان شاء الله كما عودناكم دائما بجد. خاوتنا كما عودناكم بالهدايا، ان شاء الله هاي الهدية ان شاء الله اللي يفوزوا بها المشاهدين تاعنا. ما بقيناش خاوتنا، انا الحقوا 175,000، حنا رانا شحال؟ رانا 168 خاوتنا، رانا 100، ما بقيناش نوصل خويا حليم، نوصلوا 175,000 ان شاء الله. انا رايحين نديروا tirage باذن الله 168، انا قريب 169، على بالي بلي نقدروا لها خاوتنا، نوصلوا 175 اليوم ان شاء الله. اليوم نديروا tirage، اليوم نديروا ال tirage هذا اللي كتب ربي. خاوتنا انتم عاونونا بال partage le maximum، واساس ثقة في خدمتكم كما عودناكم دائما بجديد. خاوتنا واش نقول لكم، ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم، وواش نقول لكم ان شاء الله تزيدوا تشوفوا تضربوا معنا لمحه في محل اساس ثقة، وطونا رايكم. نروحوا خويا حليم les tables، نضربوا petit tour على les tables خويا العزيز. les salles à manger هذو معروفين عندنا على كل حال. هاوليكم خاوتنا، نبداكم بهذه اللي مخدمناها بال capitonnage ب gazelle، خرجت قوة الله يبارك. خاوتنا ان شاء الله تكون نالت الاعجاب. نزيدوا نروحوا هذه ال prix تاعها شحال خويا حليم؟ ال prix تاعها هذا بعد ما كان يدير 16,800، ان شاء الله فيه تخفيضات حتى 8 امس خاوتنا. شحال خويا زعما يلحقوا؟ لحقوها 15,800 ان شاء الله، بنقلوا التركيب ان شاء الله. ان شاء الله خويا. نزيدوا نروحوا لهذه huit chaises اللي خرجت قوة الله يبارك. هذيكم خاوتنا كاع bois hêtre، حاجة الله يبارك. الله يبارك فيك شيخنا. le prix تاعها شحال خويا حليم؟ هذه le prix تاعها اللي درناه ب 13,800 برك. 13,800 ثم كراسة خاوتنا، هاوليكم كاع bois hêtre، كرسي تاعها خرج قوة الله يبارك. هاوليكم حاجة من نوع رفيع، حاجة ما شاء الله خويا حليم، بارك الله فيك. نروحوا ال troisième table خويا حليم، نروحوا ال troisième table خويا اللي خدمناها iPhone ب la couleur marron datte، فيها 6 كراسي. ال prix تاعها ما نحكي لكم خاوتنا، هاي لكم pieds carrés كاع bois hêtre finition، هذه تعرفوها عند اساس ثقة. le prix تاعها خويا حليم؟ le prix تاعها اللي درناه ب 11,800,000 برك. 11,800,000. نروحوا لهذه حاجة ثانية موديل بزاف شباب هذا خويا، ثاني 6 كراسي toujours bois hêtre وفيه زجاج خويا حليم. bien sûr هذه حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله. le prix تاعها خويا حليم؟ ال prix تاعها درناه ب 10,800,000 خاوتنا. 10,800,000 خويا. هذا ما كان خويا حليم. واش رايك خويا وكان دير عليا نروحوا le salon اللي راح يربحوه اعزائنا باذن الله. خاوتنا نزيدو نذكروهم في الهدية هاي لهم خاوتنا ان شاء الله. ما بقالناش خاوتنا، درنا اللعبة انتم تعرفوها، قاتلنا 170,000 partage. الهدية اليوم كملت، اليوم الهدية تكون سحبت تاعها خاوتنا. واش انا واصلين 178 168 100، انا 168 خاوتنا. ما بقالناش خاوتنا، ما بقاوش. عاونونا اليوم بال partage تاعكم le maximum. اليوم ان شاء الله هذه الهدية اليوم ان شاء الله نوزعوها لمواليها ان شاء الله. خاوتنا كما قال الاخ حليم نوصلوا اليوم 175، اليوم رانا رايحين نديرو tirage خاوتنا، نوصلوا غدوه 175، غدوه راح نديرو tirage باذن الله. l'essentiel خاوتنا لازم نوصلوا في اليوتيوب، الهدف تاعنا 175 خاوتنا. على بالي بلي تقدروا لها، juste abonnez خاوتي، abonnez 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 خاوتنا، وراكم رايحين تربحوا هاد le salon اللي بزاف روعه خاوتنا كيما راكم تشوفوا، كيما بيه بالشهره تاعو خاوتنا. خويا حليم ارابيكس هذا اللي خرج قوة الله يبارك، ارابيكس حاجة بزاف شابه، بيب les poufs تاعو تانيت حاجة ما شاء الله. ونجيو هذه خطره خويا حليم، نروحوا انا خويا حليم باذن الله. خاوتنا ما بقالناش، انا نقول لكم رانا 168، عاونونا انتم بال partage 69 169، هاي الادارة قالت لك 169، ما بقالناش. خاوتنا عاونونا le maximum، لحقوا لهذا الشيء اللي قلنا لكم عليه اليوم. الهدية ان شاء الله الجميع اللي فاز بها تلحق لدارو ان شاء الله. ان شاء الله. خويا حليم، واش رايك نروحوا لصالون مرسى خويا العزيز؟ ماشي مشكل. على ربي خويا العزيز. خويا حليم، وصالون مرسى parmi les salons اللي يعجبوني خويا العزيز، بزاف شباب، جاي la simplicité، حاجة ما شاء الله خويا. بعد ما حطيناها لنا في الصفحة في ال couleur الاولى، هذه deuxième couleur وسميناها المرسى. خاوتنا اللي خرج روعه الله يبارك، مرفود على الارض، المطه تاعو مخدومة بال détente، فيه قاعدة مريحه خاوتنا. La couleur ما نحكيلكمش خاوتنا، انا ماذا بينا تجوا ان شاء الله للمحل على المباشر وتشوفوا انتم بعين الاعتبار، تعطونا رايكم ان شاء الله. ان شاء الله خويا حليم. Le prix تاعو شحال خويا العزيز؟ ال prix تاعو نزلنا في الاساس ثقة ما يتبدلش، يبقى ب 13 و 800 برك. 13 و 800. هذا ما كان مع النقل والتركيب. خويا حليم، واش رايك لو كان نطلعوا premier étage؟ خاوتنا كيما كنتم تشوفوا رانا في ال premier étage تاع اثاث الثقة خاوتنا، ورانا toujours مع الاخ حليم. خويا العزيز، واش جبنا لهم اليوم خويا حليم؟ خاوتنا هذا الصالون اللي غاب عليكم اثاث ثقة، عاودت جابت لكم couleur ما حصلتش. هذا مستر فيل اللي خرج قوة الله يبارك، معروف عندنا. Le salon هارلي هذا. هارلي والله يا ربي. هذا le salon هارلي اللي خرج قوة الله يبارك. خاوتنا واش نقول لكم، هذا معروف عندنا على كل حال، والسعر تاعو يبقى هو هو. خاوتنا ان شاء الله تجوا للمحل تزيدوا تشوفوا deuxième couleur. هذا خويا العزيز le salon هارلي، la densité تاعو جاية كامل بال HR خاوتي كيما راكم تشوفوا، مخدوم boîte مرفود على الارض خاوتنا كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. خويا حليم، انا عجبتني بزاف la couleur هذه. La couleur هذه ذلك عجبتني خويا سام، la couleur هذه احنا سينا منها وان شاء الله تنال الاعجاب. كما عاودت لكم اثاث الثقة دائما بجديد ودائما ب les couleurs ودائما le choix عندكم على كل حال. خاوتنا ان شاء الله هذا يكون نال الاعجاب هذه la couleur، وحنا ان شاء الله بكم انتم نزيدوا نستفادوا من les couleurs ان شاء الله. خويا حليم، pour le prix خاوتنا، le prix تاعو راهو 18 مليون و800 خاوتنا، 18 مليون و800 مع النقل والتركيب. خويا اسلام، 48 ولاية خويا. هنا les accoudoirs كاع boîte les accoudoirs finition ما نحكيلكمش، و les pieds كذا ومثل. شوفوا خاوتنا بال flammage، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله ما شاء الله. وين راهو خويا حليم؟ نروحوا les baillots خويا. Les baillots les modèles جدد اللي جبناهم خويا سي احمد. خويا سي احمد، واش راك؟ من رجال خفاء صافي العزيز. لاباس الله يحفظك. نروحوا les baillots خاوتنا. خويا اسلام، هذه موديل جديد اللي جبناه، هذا عند اثاث ثقة، هذا خدمناه جبناه جديد على كل حال. فيها bahut style français اللي خرج قوة الله يبارك. عندك معاه les assortis، تحب تخرج kit complet les assortis، عندك كاع les modèles. عندنا هذه في ال carré طويلة، هاي لكم خاوتنا. عندنا ال deuxième modèle هاوليك، حاجة finition كاملة مكموله تاع deux panneaux، زوج الفوق ouvrant بالزجاج، cadrement كاع boîte. هاي لكم خاوتنا finition، هذه حاجة نتوما تعرفوها عن اثاث ثقة خاوتنا، لما كانتش la finition ما درنا والو. وفيه الشكل الله يبارك. Le prix تاعها شحال خويا حليم؟ Le prix تاعو لا فيه 88، 8 ملايين و800 برك. خاوتنا هاد pour هاد la janterie راهي 8 ملايين و800 خاوتنا. وهاد le prix خويا العزيز؟ هذه خرجت ثاني قوة الله يبارك. شوف خويا اسلام، هنا درنا لها quatre tiroirs، quatre tiroirs toujours راهي تركيه finition، ما نحكيلكمش خاوتنا. هذيكم خاوتنا pour le prix خاوتنا بهادي ب la janterie 18 مليون و800 خاوتنا. 800 بها la janterie تاعها c'est un kit خويا حليم. Bien sûr. بهادي خاوتنا 18 مليون و800 خاوتنا العزاز. اللي خرجت قوة الله يبارك. خاوتنا نروحوا لهاد la janterie خويا العزيز ثاني. La janterie هذه في ال galbé. في ال galbé في ال galbé خاوتنا فيها trois portes. شوف خاوتنا واحدة عندك في الوسط زوج وهنايا ثلاثة. بالفتح خويا. Bien sûr فيها trois portes. تحت ثاني trois portes. À panneaux خاوتنا هاي لكم في ال galbé واحد زوج ثلاثة. كذا ومثلي finition ما نحكيلكمش خاوتنا اللي خرجت قوة الله يبارك. Toujours عن اثاث ثقة، لما كانش la finition ما درنا والو. Le prix تاعها خاوتنا؟ Le prix تاعها درناه 8 ملايين و800 برك. 8 مليون و 800 خاوتنا كيما راكم تشوفوا. هاد الروعة كاع 8 ملايين و800 خاوتنا. بالنقل واصله عندك حتى للدار. ان شاء الله ان شاء الله. خويا حليم وين نروحوا خويا؟ خويا حليم هاد la table ثاني بلا ما قبل ما نساوها. هذا ثاني موديل جديد. موديل جديد. هاك كرسي تاعك خدمنا ثاني تحفة الله يبارك. حاجة ما شاء الله. رجعت فيها deux pieds. حاجة bien foncée. bois dur خدمة الله يبارك. sculptage ثاني خويا حليم. bien sûr خدمة متقونه الله يبارك. عاودنا ما بعد شاركونا في المسابقة رانا 169 ما بقالناش خاوتنا شاركونا لو كان تزيدوا تكملونا ال chiffre لان لاحقين ليه اليوم ان شاء الله تكون السحب ان شاء الله خويا العزيز. هكذا خويا نروحوا la chambre d'enfant خويا حليم. bien sûr خويا نروحوا la chambre d'enfant خاوتنا، حاجة ما شاء الله، حاجة بزاف شابه خاوتنا. خاوتنا رانا في la chambre d'enfant خويا حليم، واش رايك خويا؟ الله يبارك. خاوتنا ما خممناش غير في الكبار، خممنا في ولادنا وبناتنا، وانا جبنا لكم chambre d'enfant درنا فيها un lit garde-robe، زدنا فيها بيرو و table de nuit خويا العزيز. او الله يبارك خويا. table de nuit خويا le design تاعها خويا la finition، soit في ال blanc ولا في ال marron خويا، soit في ال blanc soit في ال marron، حاجة من نوع رافع. خاوتنا شوف هنا كيفاش خدمنا، درنا فيها 4 les étagères، تلفت خيرك يلا la finition واش تشوف من برا تشوف من الداخل. نزيدو هنا نروحو deuxième porte، درناها هنا بال garde-robe، هنا la garde-robe، هنا تجي tringle، وهنا درنا لها tiroir. هاي ليكم خاوتنا خرجت قوة الله يبارك. و toujours عند اثاث ثقة هي la finition، لما كانش la finition ما درنا والو خاوتنا. chambre d'enfant اللي درنا فيها garde-robe ودرنا فيها un lit وزدنا فيها bureau و table de nuit خاوتنا. والسعر شحال خاوتنا؟ 13800 خاوتنا. 13800. وجينا للمحل ان شاء الله نزيدو نتهلاو فيكم باش نتهلاو في ولادنا وبناتنا ان شاء الله. حاليا شحال من ولاية نوصلها؟ 58 ولاية خاوتنا. 58 ولاية خاوتنا بعد التقسيم الاداري الجديد. بعد ما كان 48 ولاية ولا 58 ولاية، حنا ما عندنا حتى مشكل في النقل والتركيب خاوتنا. حنا وين ندخلوا ان شاء الله اثاث ثقة راهي عندك. واش نزيدو نقول لهم خونا؟ نروحوا ثاني les salons خويا حليم. Les salons هذو معروفين عندنا على كل حال، اللي دائما toujours نخدموهم في 5 places، ولا تحب 5 places ولا تحب 6 places، اثاث ثقة راهي في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خاوتنا حنايا نزيدو نوضحوا لكم في les salons. Les salons حنايا نخدموا ال matelas تاعو بال D30، الداخل يخدم بال bois rouge، les pieds بال hêtre، antitache بال mouchoir، و la garantie عند اثاث ثقة كاينه خاوتنا. وهنايا خاوتنا les accoudoirs ثاني كذا ومثلي يخدموا هنا bois hêtre بال flammé finition. ما نحكي لكمش خاوتنا واش تشوف هنا في ال accoudoir، تشوف ال pied تاعو كذا ومثليه، حاجة ما شاء الله ما شاء الله. وهذا راه معروف عندنا على كل حال خويا. ال deuxième couleur تاعو خاوتنا هاي ليكم panaché سات الطلبيات اثاث ثقة toujours في خدمتكم. هذيك هذا deuxième couleur في ال panaché اللي خرج ثاني قوة الله يبارك finition. واش تشوف الخدمة حنا ماذا بينا تجونا للمحل وزيدوا تشوفونا، حنا معروف هذا عندنا على كل حال، والزبائن تاعنا يعرفوه والحمد لله. خاوتنا عندنا les argentières de coin هاهم ليكم ثانيك toujours bois hêtre، والسعر تاعها عن اثاث ثقة ما يتبدلش خويا اسلام، يبقى دائما ب 4 ملايين و200. 4 ملايين و200 خويا العزيز. و pour le salon خويا؟ الصالون 16800 بالنقل والتركيب. زيد تعيط لنا وتراسلنا ونزيدو نديرو لك حتى ما تامنش خاوتنا. ان شاء الله تجونا وان شاء الله ترسلونا وحنا في خدمتكم على كل حال. خويا حليم نروحوا نشوفوا le salon chesterfield ونطلعوا للطابق العلوي باش نوريو لهم les chambres خويا العزيز. باذن الله. على ربي خويا العزيز. خويا حليم واش رايك في هذا le bahut قبل ما نروحوا تاع chesterfield؟ Le bahut هذا style français على كل حال، هذا خدمنا فيه bahut خدمنا فيه argentière تاعو كاع bois hêtre وخرج قوة الله يبارك. حاجة ما شاء الله. La finition خاوتنا حنا la base تاعنا قلنا لكم بلي la finition، حنا la base la finition، ما كانش la finition ما درنا والو خاوتنا. Le prix تاعو 8 ملايين و800 خاوتنا، هاد le bahut 8 ملايين و800 خاوتنا. فيه 3 portes ouvrantes وثلاثة les tiroirs. وثلاثة les tiroirs خاوتنا. و toujours و tiroir toujours يخدم بال rail تركيه خاوتنا، هاي لكم حاجة من نوع الرفيع. حاجة ما شاء الله. هنا قاعة زجاجيه في ال noir. Le cadre تاع المراية كاع bois hêtre وخرج تحفة الله يبارك. نروحوا le salon chesterfield. هذا معروف عندنا على كل حال، حاجة من نوع رفيع. خاوتنا toujours les pieds تاعو bois hêtre، هاوليكم خاوتنا la finition ما نحكيلكمش. ال matelas تاعو تخدم بال D30، les jetés تاعو فيهم deux couleurs. هنا خويا حليم، juste le matelas تاعو هذه خويا العزيز راهي بال HR خويا حليم. بال HR هذه. HR. هذه كي تشعل فيها النار ما تشعلش خاوتنا. ما تشعلش خويا. ال HR راهي خير من الكثافه، la densité تاع ال HR راهي خير من D 30 وخير من D 25 وخير من D 36 خويا العزيز. اي حاجة تحبوا تستفسروها على، تحبوا تعرفوها على les matelas، ادخل لجوجل، خرج كاع les motifs تاع les matelas وتكون عندك معلومات ثاني خاوتنا. le prix تاعو خاوتنا 16 مليون و 800، 16 800. ما يتبدلش خاوتنا. مع النقل والتركيب. ما فيش تركيب خويا. هي فيه تركيب. فيه تركيب. زيدوا طلعوا حتى للدار خاوتنا، وان شاء الله تفرحوا به انتم ونفرحوا بكم حنا. يا خويا حليم. 8 يا اخي قلنا 58 ولايه. 58 ولاية. انا ان شاء الله باذن الله انا قلتها لهم باللي انا 58 ولاية نخدموها، الحدود تاع المالي النيشان نحكوها، ما اساس ثقة ما عندها حتى مشكل في النهار. ان شاء الله. ان شاء الله خاوتنا. نروحوا للطابق العلوي خويا. باذن الله. خاوتنا بعد ما وريناكم les bahuts salle à manger، انا جبنا لكم les chambres. هذه ال chambre معروفة عندنا ساموراي في 3D، خرجت قوة الله يبارك خاوتنا. ان شاء الله كما راهم يشوفوا فيها الزبائن ولحقتوا ان شاء الله تلحقوا ليها انتوما وتزيدوا تعطونا رايك. خرجت الله يبارك finition، خدمة متقونه ولا واش قال خويا اسلام؟ خويا ما شاء الله خاوتنا، صح 3D خاوتنا كيما راكم تشوفوا حاجة ما شاء الله. même تشوفوا الباب تاعها elle est coulissante خاوتنا، حاجة ما شاء الله بزاف روعه كيما راكم تشوفوا. اللي ما يعرفش خاوتنا يحسبها bois hêtre، mais هي en vrai خاوتنا bois rouge كيما راكم تشوفوا. le veinage تاع اللوح كيما راكم تشوفوا حاجة ما شاء الله. même la coiffeuse تاعها بزاف شابه خاوتنا، جاية في ال simple et beau. le lit تاعها 1m60 على 1m90 خاوتنا، وفيها petit coffret خويا حليم. خويا اسلام انا نعطيك واحد ال design، فيها petit coffret. انا نعطيك واحد ال design وتبعني خاوتنا. شوفوا في les lits درنا له 3 étages، le cadrement تاعو مخدوم كاع bois rouge، finition ما نحكيلكمش خاوتنا، شوفوا على المباشر. نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها اللي درنا لها design واحد ثاني كذا ومثله، درنا فيها 3 chapeaux style pyramidal. بارك الله فيك. le cadrement تاعها يخرج كاع bois rouge، حاجة من نوع الرفيع خاوتنا. la coiffeuse تاعها اللي درنا فيها 4 tiroirs، la garde-robe تاعها درنا فيها 4 بيبان منزلقه ذلك. البوك تاعها درناه هنايا بال coffret au même temps يولي بوف. والسعر تاعها اللي درناه 14 800 خاوتنا. ان شاء الله يكون نالت الاعجاب، ماذا بينا ان شاء الله تجونا للمحل وتضربوا فيها نظره، وحنا في الخدمة على كل حال. وين نزيدوا نروحوا لهم خويا اسامة؟ نروحوا ل salon coquillage خويا حليم. هذا coquillage معروف عندنا على كل حال les couleurs كيما تحبوا نتوما، و toujours حنا نخدموه في sept places. خاوتنا les couleurs متى كيما يقولوا بالعامية ما تدوخش، حنا رانا في خدمتك. السعر تاعو يبقى هو هو ب 12 و 800 خاوتنا، بالنقل حتى الباب الدار. حتى الباب الدار. خويا حليم نروحوا نشوفوا les kits. les kits او عندنا مع منه في ال marron وعندنا منه في ال blanc. في ال blanc. هذا موديل شوفوا خاوتنا مليح ب gazelle، درنا فيه 5 tiroirs plus 2 tiroirs maquillage هنايا، خدمة ما نحكيلكمش خاوتنا la finition. هذا اللي درنا فيه deux tables de nuit plus coiffeuse فيه banquette. le prix تاعو شحال خويا حليم؟ le prix تاعو بعد ما كان يدير 9 ملايين و800، اثاث ثقة زاد خمت المشاهدين تاعها ودار les clients تاعها ودرناه 8 ملايين و800 خاوتنا. 8 ملايين و800. نروحوا نشوفوا في ال blanc خويا العزيز. ال blanc design واحد اخر خويا اسلام، toujours ب gazelle تتخالف هنايا في المراية اللي فيه banquette واحده. هذا درنا فيه deux banquettes، واحدة كبيرة واحدة صغيرة، درنا فيه deux tiroirs، تزيد la table de nuit تاعها كذا ومثليه. واش نقول لكم السعر تاعو؟ le prix تاعها هذه vendue pour عنابه خوتنا، هذه راهي مبيوعه خوتنا، mais راح تكون disponible ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. le prix تاعها كيما 10 ملايين خوتنا. 10 ملايين و800 خوتنا. 10 ملايين و800. نروحوا لهاد la chambre الشابة خويا حليم اللي راهي دايرة بزاف succès خوتنا. وسميناها ميلكا خويا. ميلكا. ميلكا. ميلكا هذه ميلكا خدمنا منها في ال trois portes وزدنا خدمنا منها في quatre portes خوتنا، والسعر تاعها يبقى هو هو خوتنا، السعر تاعها ب 16 و800 خوتنا. 16 و800. la finition ما نحكيلكمش خوتنا، ها هو خوتنا 16 و800. جاية مرفوده على الارض للتسيا، فيها هنايا شغل في gazelle في ال garde-robe ولا la coiffeuse ولا les tables de nuit ولا les lits، خدمة واحدة. وين نروحوا دوكا خويا حليم؟ تبعونا خويا. ال prix تاعها خويا حليم 16 800 برك. 16 800. ما يتبدلش ال numéro، حنا عن اثاث ثقة، ما غير يزيد اللوح السومه تبقى هي هي، ونزيدو نساعدو المشتريه تاعنا خوتنا. زيدوا تفضلوا معنا هنا النظرة. هذه من صنع اثاث ثقة 100%. 100% من صنع اثاث ثقة خوتنا، حاجة بزاف شابه. La finition خويا، la finition. خوتنا، même le design تاعها خوتنا، même la tête de lit كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. Toujours حنا نخدموا هنا بال anti-tache. بال anti-tache. هنا مخدومة كاع bois ثانيك، هذه خدمناها ب trois chapeaux، soit في les lits ولا la garde-robe، خدمة واحدة خوتنا. هامليك تصيبوها même في la coiffeuse خوتنا و même في l'armoire خوتنا، le même design. Design toujours يتابع les lits ولا la garde-robe، يتابع trois chapeaux، فيها deux supports هنايا. هنا خدمنا فيها deux bancs، فيها deux supports هنا، les supports باه ثانيك يخرجوا متلاصقين مع la garde-robe ولا مع la coiffeuse ولا table de nuit، يخرج ليد واحد. Le prix تاعها خويا حاليا؟ Le prix تاعها درناه promotion، راهي ب 13 و 800 برك. 13 و 800. 13 800، واصله راكبه حتى لباب الدار. 13 800 خويا العزيز. نروحوا la chambre مورينو خوتنا، كيما راكم تشوفوا كيف كيف مصنوعة بال bois hêtre خوتنا. هاد la chambre بزاف روعه خويا حليم. وصلت عليها طلبية على جال métrage خويا اسلام. هذه خدمنا درنا لها 2 متر 90، فيها deux portes ouvrantes. Bois hêtre خويا حليم. Toujours bois hêtre bien sûr، هذه معروفة عندنا على كل حال. وهنا درنا لها زوج بيبان مزلقه خوتنا، ومخدومه كاع multiples الداخل، حاجة من نوع الرفيع. والسعر تاعها بعد ما كان دير 22 مليون 800، اثاث ثقة ردتها 21 مليون و800 برك خوتنا. 21 مليون و800. بالنقل والتركيب على 58 ولاية. انا عجبني le lit خويا حليم. Le lit بال capitonnage في سكاي. في سكاي خويا العزيز. و simple et beau. La simplicité خوتي، simple et beau، حاجة ما شاء الله. و les cadrements تاع les lits، le grand dossier، le petit dossier، كاع bois hêtre. هاوليكم خاوتنا، حاجة من نوع الرفيع. La coiffeuse خويا حليم. La coiffeuse تاعها اللي درنا فيها quatre tiroirs، trois tiroirs كبار خاوتنا، وهنا sans bouton. هاوليكم خاوتنا، هام les boutons تاعها هنا، plus tiroir secret، حاجة من نوع الرفيع. Finition خويا هشام، بازينا هنا على la finition باش المشاهدين تاعنا يشوفوا على المباشر. Finition ما شاء الله. الله يبارك فيك خويا. نذكروهم juste le prix باش نروحوا chambre واحدة اخرى. Le prix تاعها راهو ب 21 مليون و800 خاوتنا، فيه النقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. 58 ولاية. وان شاء الله تكون نالت الاعجاب. نروحوا خويا العزيز le salon Chesterfield clic-clac خاوتنا. هذا clic-clac هذايا اللي خدمناه وخممنا في المشاهدين تاعنا خاوتنا. هاوليكم خاوتنا، شوفوا la finition. Finition بزاف ما شاء الله. هذا يولي salon L، même temps يولي un lit deux places. هاوليكم خاوتنا. La densité خوتنا فيها dix 30 خوتنا. Dix 30 حاجة كثافة dix 30. من نوع الرادي. هاوليكم خاوتنا، يولي un lit deux places. Un lit deux places خوتنا، en cas واحد زعما عنده الضيق ويستحق lit en plus un salon خوتنا، ننصحوه غير بهذا le clic-clac اللي حاجة ما شاء الله. عند اثاث ثقة كلش موجود ان شاء الله خاوتنا. ان شاء الله يكون هذا le salon نال الاعجاب، والسعر تاعو انا دايرة ب 15 و800 برك خاوتنا، فيه النقل حتى لباب الدار. ان شاء الله خويا العزيز. نزيدو نروحوا لهم chambre ابواب. Chambre ابواب خاوتنا المعروفة عند اثاث ثقة خوتنا. هايكم خاوتنا، finition خدمة الله يبارك. Bois rouge. Bien bois rouge premier choix خويا اسلام. هاي la finition تاع ال bois rouge، فيها la couleur تاع hêtre خاوتنا. السعر تاعها خاوتنا وعند اثاث ثقة ب 13 و 800، فيها النقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. نزيدو نضربو نبحة معانا هنايا امايا في quatre portes اللي تعرفوها، معروفة عندنا، اللي خرجت قوة الله يبارك. هاي لكم la garde-robe تاعها خاوتنا، فيها quatre portes coulissantes. هنا درنا لها la coiffeuse تاعها. هاي لكم خاوتنا. حاجة خويا حلو. Bien sûr، هاي لكم خاوتنا، درنا هنا un pouf، هنا فيها trois tiroirs، toujours رايه تركيه، حاجة من نوع الرفيع خاوتنا. هاي لكم و la finition ما نحكيلكمش خاوتنا، console تاعو كيما تحب. هاي لكم خاوتنا، وين تحب ديرو ما يغبنكش. و le prix خويا حليم؟ Le prix راهو 21 مليون و800 خاوتنا، فيه النقل والتركيب على 48 ولاية، استغفر الله ربي، 58 ولاية. 58 ولاية خوتنا، toujours رانا نغلطوا parce que هذا التقسيم راهو جديد خوتنا. الله يبارك. 58 ولاية خوتنا، النقل والتركيب. خوتنا نزيدو نوريكم chambre damas اللي خرجت قوة الله يبارك. La finition تعرفوها عن اثاث ثقة خوتنا، حاجة من نوع الرفيع، toujours bois hêtre bien sûr. هذه معروفة عندنا الضمة هذه هي، وقول عليها. كيف كيف ميلكا. ميلكا كاع مخدومة boîte. هذه جاية في clair. ميلكا مورينو كاين بزاف خاوتنا، la liste راهي بزاف طويلة خاوتنا. الله يبارك. le lit تاعها 1 متر 60 على 1 متر 90 كيما تشوفوا خاوتنا. la coiffeuse جاية style bureau كيما راكم تشوفوا. و toujours هذه تجي sans poignées ثاني خويا هشام، هاوني poignées تاعك، هذه sans poignées. هذا ثقة زادت موديفات والحمد لله لحقنا لهذا المستوى اللي لحقنا لكم هذو les chambres، وان شاء الله يكونوا نالوا الاعجاب. هذا السعر تاعها ب 16 800 خاوتنا، فيها النقل والتركيب حتى لباب الدار. واش خويا اسلام؟ خويا حليم، نختموا بهذا le salon شباب شيسترفيلد. شيسترفيلد هذا معروف عندنا خاوتنا، اللي خرج قوه، الله يبارك فيه، قاعدة مريحه خاوتنا. les jetés تاعو فيهم deux couleurs، هنا مخدومة ب la ouate الداخل، حاجة من نوع الرفيع خاوتنا. مستر هذا معروف عندنا عند اثاث ثقة خاوتنا، والسعر تاعو يبقى هو هو ب 16 800 خاوتنا، فيه النقل حتى لباب الدار خاوتنا. ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم كما عودتكم اثاث ثقة دائما بجديد، وان شاء الله ما تنساوش ماشي احنا نسموها مسابقه، انا سميتها هديه. على كل حال على le salon marocain انا نحكي 169 خاوتنا، ما بقات الناس، زيدوا عليكم انتم بال partage وطاقيو جماعتكم، وحنا ان شاء الله نحكوا لهذاك ال chiffre اللي نستناو فيه اليوم يكون السحب تاعها هكذا خويا اسلام. ال chiffre اللي نستناو فيه شحال خويا العزيز؟ 175 خويا. ماشي حاجة كبيره، ما بقالناش خاوتنا، عاونونا le maximum، عاونونا le maximum. ان شاء الله اثاث ثقة باش دير الهدية تاعها باش نصوموا رمضان وهي رمضانكم مبارك ان شاء الله. عاونونا قبل رمضان باش نديروا الهدايا، باش هكذاك ان شاء الله نجوزوا كاع رمضان شباب ان شاء الله. خاوتنا واش نقول لكم، بعد الكلام كاين سلام.